السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المشاهدين، اش اخباركم؟ لاباس؟ كلشي بخير؟ نتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله، نتوما وليداتكم وأهليكم وأحبابكم. الله يبلغنا ويبلغكم ان شاء الله رمضان بالصحة والعافية، ويجعلنا وإياكم من يسام على طاعة الله ورسوله. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، احنا وإياكم وجميع المسلمين. معكم قناة كريم الفيلالي من جديد ترحب بكم، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. وما تنساوش إن شاء الله تفرجوا هذا الفيديو، ديروا ال like ديالكم وديروا التعليقات ديالكم وتضغطوا على زر الجرس يطلعكم كاع الجديد ديالنا، وتجاوبونا في ال commentaire ونجاوبوكم، وديروا ال like و commentaire زوين فضلا وليس أمرا. اليوم إن شاء الله غادي نتكلموا شوية ان شاء الله على ما حدنا جالسين وحنا كنسمعوا غير الاخبارات الزوينه. واحد الانسان ملي كيجي لواحد البلاد ديالك وكيشبع خيرات ما كيبقاش يعترف بداك الخير ديالك. اليوم غنهضروا ان شاء الله عاوتاني، هضرنا على الشاب بلال، اليوم غنهضروا ان شاء الله على الشاب خالد اللي جا المغرب ورحبنا به وشبع خيرات مع راسو وخدا فيلا مع راساتو وخدا الجنسية مغربية وعايش في المغرب. واليوم سيدي كيطلب قالك الاعتذار من الكابرانات. باش تشوفوا نتوما هاد الكراغيله راه ما فيهمش الثقة نهائيا. وانا بعدا اللي كنحكم على نفسي، الشاب خالد ما كيعجبنيش في الاغاني ديالو، ها وحده ما عندوش الصوت. ما تقارنوش مع المرحوم ميمون الوجدي. وراني ان شاء الله غادي نقدم لهم هو والشاب بلال، الشاب خالد والشاب بلال، غنقدم لهم ملك الراي ديال المغرب ميمون الوجدي، وغنقدم لهم ان شاء الله واحد الاغنية ديالو قبل ما يموت اللي غنى على الصحراء المغربية. وانا كنوجه لهم واحد الرسالة هما بجوج، لا الشاب بلال ولا الشاب خالد. حتى الشاب خالد يرحل ويمشي في حاله، ها وحده حتى هو مبقى عندنا ما نديرو به، وما خصهاش بالاغاني ديالو، وما عندنا ما نديرو بهم، وعندنا احسن منه. وغنعطيكم انا غير هاد اللقطة ان شاء الله ديال الشاب ديال ميمون الوجدي، وقارنوها مع الاغاني ديال بعدا الشاب بلال، اللي الشاب بلال كيزعم الشباب غير على المخدرات وعلى الشراب، وما كيغنيش شي اغنية اللي فيها اللي كتنفع، ما كيوصلش واحد الرسالة اللي كتكون قدوة للشباب باش يكونوا صالحين. كيقدم غير داكشي ديال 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 فاش كيهيج الشباب والشابات على خرجانية الطريق. ما كيغنيش شي اغنية ديال شي اللي فيها لا منفعه ولا فيها يستافد منها الشاب ولا الشابة. اغانيه كلهم كما قال الصبروني فالصو، ما معنى فالصو؟ كل الاغاني ديالو فاسدين، ما فيهمش شي معنى ولا في شي مصلحة والو. انتم غادي تصنتوا ان شاء الله الميمون الوجدي رحمه الله ملك الراي ديال المغرب، وتشوفوا وتقارنوا الايقاع والصوت والميزان والهضره بالمعنى اللي كتوصل لواحد الانسان لدماغو وكيفسر ديك الاغنية. وعاوتاني وتصنتوا الاخرين وشوفوا كيفاش. واش حنا خاصنا المغنيين ديال الراي ها اللي كنجيبو الناس ينهبوا لنا المال ديالنا ديال بلادنا وفي الاخر يدوروا فينا. ها هذاك قال لك ما عندي ما ندير بالجنسيه المغربية. الاخر قال لك كيعتذر، واحد سيدي حبيت تعتذر اليوم انت دابا جلستي عندنا، اعتذر لهم زعما هنا وما تبقاش عندنا هنا، جالس حتى عندنا معمر بينا البلاصة. ها سير بحالك شحال هادي، اش جالس كدير عندنا حنايا؟ ها ولا تتشبعوا وتبقاو تفلاو علينا هنايا. ها حنا ما خاصناش المغنيين ولا خاصنا الفنانة، حنا الحمد لله عندنا الكثير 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 من الفنانة والمغنيين، الحمد لله عندنا ما احسن. حنا ما كاينش شي شاب. في الجزائر اللي يكون احسن من المغنيين ديالنا. حنا عندنا الراي، عندنا الشعبي، عندنا التراث، عندنا الملحون، عندنا اي قصيدة في الاغاني بغيتيها في المغرب كاينه، الحمد لله. هاد الناس هادو راه يصحاب صالحتهم، راه ما يقرش على الخير، راه ما يقرش بالخير نهائيا. بحال واحد البروش اللي غيقدم لكم ان شاء الله اللقطة ديالو، جا للمغرب وفرحوا به والناس كيغرموا عليه ولا سميتو، وفي الاخر دابا خرج كيعاير فينا. يلاه تيقول لك اللي بلا والجزائر ما مطبعينش، ما حفظتش ديك الهضرة اللي قال. سنعطيكم اللقطة ديالو ان شاء الله وتسمعوها وتشوفوا اش كيقولوا. راه كنجيبوهم وفي الاخر بقاو يضربوا فينا، كما تيقول ليه ضربني يا خبزي، تشبعوا وتوكلوا في الاخر يدور فيك. هادو راه ما فيهم خير، ما فيهم خير. وهاني كنقدم كما قلت غنقدم لهم هاد الاغنية ديال المرحوم ميمون الوجدي. نهار اللي يغنيو هاد الاغنية هادي ويغنيوها ديك الساعة يجيو المغرب ويجيو. وكنقدمها بالخصوص الشاب بلال، نهار اللي يغني هاد الاغنية بحال هاد الاغنية هادي يولي يدخل المغرب. وما حد ما ظن انا بعدا اللي كنحكم وكاع الناس اللي متفقين معايا ما يجيش عندنا ما نديرو الاغاني ديالو. الاغاني ديالو كلهم ديال الفساد، ديال التشرد ديال الشباب. واش اللي كيتكاع مبوق بالمخدرات وبالكوكايين، عينيه كاع حمر ما تيشوفش، هذاك تفرح بالخير ديالو؟ ها اش تفرح بالخير ديالو؟ هذاك دابا ما خصكش تدخل البلاد. كذاك يزعمك شي كيغني الاغنية ديال يزعمك على الشباب، يزعمك الشباب على الشغب وعلى الفساد وعلى خرجان الطريق وعلى المصايب الكحله. اش بينا نديرو بحال داك النوع؟ ما عندنا ما نطليو به. ودابا ان شاء الله نعطيكم واحد اللقطة ديال المرحوم ميمون الوجدي وجاوبوني المشاهدين وتصنتوا. صلوا على النبي. عاودوا لها. اليوم الفجر لاح والبطل غيب وراح. اليوم الفجر لاح والبطل غيب وراح. واللي لسانهم ذباح روندا والسلاح. اليوم الفجر لاح والبطل غيب وراح. واللي لسانهم ذباح روندا والسلاح. احنا ماشي جياح، ربي يرحم الارواح. يلا يا الحبيب عول، راه القليب تهول على الصحراء وعلى العيون تسول. راه القليب تهول. يلا يا الحبيب عول، راه القلب تهول على الصحراء نسول. العقل عليها تخبل. ليا الشرع الاول وليا الحق الاول وانا العهد الاول. ويعيا البطل يندل الحق موراه يطل، ويعيا البطل ينزل والحق موراه يهل. يلا يا طيار عجل بيا لديك الديار، ناسي وحبابي اهل الصحراء الاحرار. عجل بيا وطير بيا طال شو قطار مهما صبار، طال شو قطار مهما صبار. سلمت لك يا صحراء والغدار بقى برا، والعدو مدى ضرا والجراح لا بلا ضبرة. احنا خيمة الكبرى، احنا دار الكبرى والمريض عندنا يبرى. واللي حفر شي حفرة فيها يطيح يا حضرة. يزينا وخلاص عينا من الهضرة. المغرب جيل الحرة وعليه نفني الأعمار. حيوا دوك الجنود السادة الأحرار، حيوا دوك الجنود السادة الأحرار. من الشرق والغرب أسود بناو الجدار، والغدار جازها النار. وعلى كحلة الشفار ربي يعلم ما صار. مرحبا بالحباب وكل عام وانتم بخير. من وجدة لطنجة حتى لحد ربي. إيه حيا ليا يا ودي يا ودي يا ودي. خويا لديك الديار، قولوا يا الله يا طيار، يا الله يا الله عزل بي يا خويا لديك الديار، ويا الله يا طيار، ويا الله يا الله عزل بي يا خويا لديك الديار، يا دوك ناسي نتوما ناسي وحبابي وعز ناسي، نتوما ناسي وحبابي وعز ناسي، طال الشوق يطول على اهل الصحراء الحرارة، طال الشوق يطول شحال انا صبار، يلا طيار يلا يا حي. ويا الله يا طيار، يلا يا الله، يلا يا طيار، ويا الله يا. وكان هذا هو المقطع المشاهدي ديال المرحوم ميمون الوجدي. وهذه الرسالة إن شاء الله كنقدمها للشاب بلال والشاب خالد، إلا كانوا هما معلمين بحال هذا ديك الساعة يبقاو يغنيو عندنا في المغرب، غير يهزو رحلهم ويمشيو فحالهم. حنا ما خصناش المغنيين، وكنطالبو حتى من الحكومة المغربية بحال هادشي اللي نقيو عندنا من المغرب، ما عندنا ما نديرو به، باش كينفعونا بهادو ما كينفعونا بوالو. هذاك قال لك ما عنده ما يدير بالجنسية المغربية، هذاك قال لك كيطلب لي اعتذار، حيت كطلب لي اعتذار اخويا، اش بيننا وبينك اخويا؟ كل واحد الله يعاوننا ويعاونو على بلادو. اجيو بقاو تقطعو فينا تقضيو بينا غير في الاخر، تعمرو فكايركم وتزيدو مع الطريق، ولا وصلك الصدى حتى انت، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ما كانش نسبوكم، ما بقاش نسبو، يخلصكم الله. لازم نعطيكم واحد المقطع آخر بلاتي، اسمعوا السيد اش كيقول، شوفوه. مع الناس اللي هازين الصورة تاع الملك ويعفسوا لها بالرجل. عيب شوية، على الاقل احترم الحريره تاع المغاربة. انا الشاب خالد احترم الخير اللي شارك مع المغاربة، اللي ولا تقول بحال تقول ولد المغرب بحال ولدهم، ما احترمش، ماشي مشكل. اسمعوا هاد مقلش الدنيا اش كيقول، اسمعوا حتى يسالي عندك عندنا نجاوبونا. اسمعوا هاد الحمار هذا. صحراوة جاكم بين ديروا الاستقلال، موتوا واستشهدوا على بلادكم وحاولوا الحرب حتى في المغرب داخل الاراضي المغربية، مش الاراضي المحتلة مغربية. في d'accord كاين اعمال قادرين يقوموا بها لخلق الرعب في المجتمع المغربي وتسيبوا مغاربة الصلاح تسيبوهم معكم هكا تنتظروا في الاستقلال من عند الامم المتحدة هذه نساو. نعاودوها من الاول راه ما سمعتوش مزيان. ليكم ودي الاخوان، اقسم بالله الا كتجبدوا شي فيديوهات الى من قاع الخابيه. دوزوا الفيديو اخر. صحراوة جاكم بين ديروا الاستقلال، موتوا واستشهدوا على بلادكم وحاولوا الحرب حتى في المغرب داخل الاراضي المغربية، مش الاراضي المحتلة مغربية. في سمع اش كيقول. d'accord كاين اعمال قادرين يقوموا بها لخلق الرعب في المجتمع المغربي وتسيبوا مغاربة الصلاح تسيبوهم معكم هكا تنتظروا في الاستقلال من عند الامم المتحدة هذه نساو. انا نجاوبك ولد الحمار، الا ما داروهاش هما انت سينكور، انت هو الرئيس ديالهم، وهز ال bataillon ديالك ودخل للمغرب، حيت المغرب راه في غابة ما عنده لا امان لا قوة لا حتى شي حاجة. المغربية راه جالس لك انت، لا انت ولا هما، حتى يدخلوا هما ينوضوا الرعب في المغرب وينوضوا الروينة، واللي مغاربة زوينين يجيبوهم معاهم واللي خايبين يخليوهم. الله ينعل ديك البنت تاع ابوك، امين. مقلش الودنين، اللهم كنت خطي جدارين يطير الزبل ديالك، الله ينعل لك دار اللي ولدك. انا نقول لك انايا. ايوا اسمعوا عاوتاني هاد اللقيطة اخرى على الشاب خالد. دورتها كاع الدول العربية ودورتها في الدول الاوروبية، هما ما يساوهاش. يقول لك 3 fois 8 على ماركس. اخر الاخوان. السلام عليكم. شفت شاب خالد داير عليكم فيديو السلام. يطلب السماح من الشعب الجزائري ويقول له اسمح لي على فرة اللسان اللي هضرتها. انا كاني جزائري راني مسامحك دنيا واخره. الواحد ما يهربش من الواقع، انت انسان راجل. وهذا الاعلام دورته كاع الدول العربية ودورته في الدول الاوروبيه، ماما مو ما يساوهاش. غنيت عليه شحال من اغنيه. داك وانت رافع دايرة كي البرنوس وتغني به، ما نساولكش خير. انت انسان راجل. انا نعطيك 100 عذر، انت لا فرط اللسان تاعك هذيك اللي هضرتها، نعطيك العذر الا كنت سكران ثاني كبير مسحور، الله يحسن عونك. خاطر الناس راهم يديروا صوالح والله ما غردهم خوتي، بالك كاين اللي ما يعرفش السحور، عقلك يتلف عليك، ما توليش تعرف امك من بوك، هذاك بالك نكره. شو دابا؟ ايوا الله يخلصكم، نتوما اللي معطي لكم الشعوذة تؤمنوا بها. ما حنا الحمد لله كنقولوا اللي جا عندنا مرحبا به، واللي بغى يمشي الله يهنيه. ها وزيدون غادي يمشي بحالو، حتى هو يمشي بحالو، غادي يدخل لعندكم وشدوه. ايوا لا حول ولا قوة الا بالله فيكم، حسبي الله فيكم. السحور حنا الناس السحور باش يجلس في المغرب، يلا مسكين دابا الفقه، نعرف الله عليك انت وياه.